شفشاون غازي. خوتي العزيزة، حنايا ماشيين لواحد بلاصة، ماشيين اخوتي طالعين للشمال. ايوا اللي كيعرفنا اخوتي اللي حنا ماشيين يقول كتبوا لنا في ال commentaire وقولوا لنا اخوتي الله يوصلكم بخير وعلى خير، الله يسهل اخوتي عليكم وعلينا وعلى الامة سيدنا محمد كاملة. هذه اخوتي الدردره، حنا دخلنا دابا للدردره اخوتي العزاز. القهوة اللي بغى يفطر، اللي بغى يقي المازوت، اللي بغى اخوتي يقي كلشي، ناخذ الدردره ان شاء الله اخوتي العزاز. وحنا خوتي ماشي للشمال، الله يوصلنا بخير وعلى خير ان شاء الله خوتي العزاز. خوتي العزاز حنايا في الشاون دابا نفطروا خوتي العزاز. ما قلناش البيض طيبوه ولا هذا هو الفطور ديالنا. هذا خوتي هو الفطور ديالنا، نفطروا ان شاء الله يا خوتي وغنشدو نكملوا الطريق. واجيب شي كاس وزيد راسك. شوفوا خوتي العزاز، الناس يدومونديو العائلة كدوموندي اتاي. الفطور اخوتي الدراوش، الله يحشرنا مع الدراوش. واحد الطبيعة اخوتي هنا ما عندي ما نقول لكم، اللي بغى الطبيعة مرحبا به والف مرحبا في الشاون. افطار ايوا تتسالي واحد خيتي. خوتي العزاز السلام عليكم، كيف صبحتوا؟ بخير، لاباس عليكم، هانيين، اموركم هانيه. حنا خوتي نزلنا خرجنا من الشاون تقريبا طالعين للشمال ان شاء الله خوتي العزاز. حنا خوتي نوريكم شي سلعه هنايا. شوفوا خوتي هنا السلعة هنا، الله اكبر عليكم. خوتي هنايا على غزلان خوتي، هادشي خوتي عند الغزال اللي بغى يتخطى يا خوتي مرحبا بكم الف مرحبا. ندخل خوتي ها الريض، هذيك الريض المغربية. الحمد لله ونعم بالله خوتي العزاز. نوريكم اخوتي هنا شي لعيبات. شوفوا خوتي على السلعة هنايا، اللهم بارك الخوت. شوفوا خوتي العزاز اللهم بارك، عندي اللعيبات عندهم هنا، الصلاة على النبي، كلشي زوين كلشي واعر، اللهم بارك الخوت. شو على قهوة كيسان ديال القهوة خوتي العزاز. شوفوا خوتي العزاز الصراحة الله كلشي عندهم زوين هنايا، اللي بغى يتقضى اللي بغى يشري شي حاجة مرحبا بها خوتي والف مرحبا. شوفوا خوتي العزاز الطباصل الكيسان المخافي. شوفوا خوتي شحال ديال اللعيبات عندهم هنايا. هادي عندهم الزرارة هنايا مزيون، هاد الشيء هذا عندهم واعر. الديكور اخوتي عندهم هنا اللهم بارك. شوفوا اخوتي العزاز، شوفوا اخوتي العزاز الديكور عندهم. يلا اخوتي ما تنساوناش ديروا لنا abonner، الله يسهل اخوتي عليكم وعلينا وعلى امه سيدنا محمد. تطوان تقريبا طالع اليوم، عندي الوقت. ايه ايوا انا عندي طنجه دابا، طلع انا نعطيك الاخر ديالك. النجمة. وأيوا صافي، أنا تاني أصلا عندي واحد ال rendez-vous عند الطبيب تماك، عندي تما النجمة. ايوا سيدي بصحتك، الله يجيب التيسير. ومصيفطت لك العائلة هما هذوك نيشان اللي صيفطت لك العائلة، شريتهم هذوك ياك؟ ولا اللي صيفطت لك العائلة هذيك المراة اللي عطيتك النمرة اللي صيفطت لك. ايوا صافي. والمهم شوف خالد المعارف. احنا نشوفوا.